السلام عليكم، مرحبا بنات. فيديو اليوم مثل ما تشوفون مثل ما وعدتكم تزيين هاي الكيكة. طبعا هاي كيكة سيارة، أنا طبعا منزلة بالقناة كيكة سيارة. لكن ديك الكيكة اللي نزلتها كانت قالب مستطيل. طبعا المتابعين اللي شايفيها، بس هاي الكيكة بنات لا، من الكيكة اللي سويناها بالفيديو السابق اللي هي كيكة دائرية. راح اخلي لكم بنات الرابط مال الكيكة والرابط مال الصوص ورابط كيكة السيارة اللي سويناها من القالب المستطيل. راح اخلي لكم اياهم كلهم بصندوق الوصف. وطبعا بنات هذا التزيين يعني كلش حلو، ينفع على اعياد الميلاد، خصوصا يعني الاطفال، يعني الولد يحبون هذا التصميم، ما اعرف ليش حيل يحبوه. وطريقتها بنات كلش سهلة. أول شي بنات راح أسوي وياكم الكريمة، المتابعين الجدد اللي ما شايفين طريقة الكريمة، أنا دائما أسوي لكم إياها، بس هم قلت راح أعيد لكم إياها. هاي بنات أنا أستخدم كريمة فيزون، طبعا كلش حلوة هاي الكريمة يعني بالشغل. راح أخلي بنات تقريب مقدار كوبين من كريمة فيزون. طبعا أنا يعني هاي الكريمة مو كلها يعني الكيكة استخدمتها، يعني تقريب بقى من عندها قليل، فأني سويت كوبين احتياط أحسن. وهاي بنات مثل ما تشوفون مي يعني بارد حيل مثلج، خليت كوب ونص. بس بنات هذا الفيديو من شهر الثالث يعني، فحتى تشوفون انه استخدمت كوب ونص. انتم اذا تسووها هسه عادي هو نفس المقادير هم يصير، بس ما يصير بنات تشتغلون بمكان حار. يعني اذا المطبخ مالتكم حار لا تشتغلون بيه، لان الكريمة راح يعني تلعب بكم لعب، يعني راح تسيح كل ساعة. وهاي اذا تردون بنات تشتغلون بمكان بارد، يعني اخذوا الكريمة واخذوا هاي اشتغلوا بمكان بارد. واذا تردون الكريمة بنات يعني تصير قوامها بعد اثخن يعني وما تسيح عندكم، خلوا كوبين كريمة وكوب مي، او كوب كريمة ونص كوب مي، يعني نص مقدار الكريمة. وبنات اني هسه استخدمت كوبين كريمة وكوب ونص مي، يعني تقريبا كل كوب 3/4 الكوب مي، كل كوب كريمة 3/4 الكوب مي. باع قوامها بنات خفق مدة 10 دقايق مستمرة بسرعة عالية. شفتوا قوامها شلون؟ وهاي بنات طبعا الكيكة يعني كنت مجمدتها اني وقصيت طبعا هذا الفوق على مود اساويها، لان لازم اريدها يعني مستوية ما بيها ارتفاع من فوق. فقصيت شوية من هذا الفوق، وطبعا اني بنات قاسمتها يعني محشيتها اكيد من الكريمة اللي سويتها، بس ما طلعت لكم لان دائما اطلع لكم تحشية سهلة. ومحشيتها بنات جوز وكريمة واي شي تحبون بعد من هاي الصلصة بنات، هم حشيت من عندها اللي سويتها وياكم بالفيديو السابق. هنا بنات راح تقصون الاطراف منا ومنا وتخلون بالنص يعني شكل اللي تردوه انتم، شكل السيارة العرض مالتها شقد. اني هذا العرض هيجي، وهذا اني بنات البقن تاخذوهن مثل ما هسه اني سويت، تخلوهن هنا يعني يكون يتساون تخلوهن من الطرف منا ومنا، والبالنص عادي اذا بقى فراغ هسه راح نمليه. يعني اهم شي تخلون منا ومنا بالطرف، لان ما يصير بالطرف نخلي كيك يعني مقطع صغار. بس بالنص هسه هذا الفراغ لا، راح امليه بالكيك هذا اللي راح اقطع باعه هسه بنات. راح تبدون بنات مثل ما هسه اني جاية اسوي، راح تسووها يعني شكل القمارة مال السيارة، ما اعرف شو يسموها. باعوا هاي هنا بنات شكلها شلون، راح تقصون من عندها. وهاي بنات الكيك اللي زاد راح احشي بيه هاي الفراغات اللي عندي. باعوا هاي بالنص اذا عندكم فراغ بالنص، واذا عندكم فراغ همين بين التحشيات يعني طلع عندكم او بين. وهنا راح تبدون تعدلون، يعني انتم تخيلوا شكل السيارة او مثل ما هسه اني جاي اسوي. هاي باعوا بنات راح ابدي طبعا اعدل بيها، وراح احدد الشكل مالتها طبعا. واذا يعني شفتوا مثلا عايزلها بعد يعني همين اخذوا معتها. انا هسه صراحة شفت انه المقدمة مال السيارة انه حيل صغيرة مخلية مجال اني بيها، فهسه بنات راح اقص من المقدمة بعد على مود تصير مقدمة السيارة او يسموه البنيد. يعني ممكن مش اعرف بشغلات السيارة، يعني شوية يصير مكان اوسع. باعوا هسه هاي هنا، هاي لا، هاي بنات النهاية مال السيارة اللي منها هسه قدامكم. باعوا يسووها يعني بنات انتم تعرفون شكل السيارة، يعني من قدام شلون الجامات هيك الجايات، يعني مو عدلات، جايات هيجي. يعني باعوا هسه شلون جايات مايلات، يعني شلون كأنما شكل يعني هيك. باعوا هسه انا اخذت من عندها بعد، لان شفت انه المجال انا مخليه حيل قليل.
فباعوا بنات اخذت من عندها بعد، وما راح تقصوها يعني قصة متساوية تجون عدل، لا راح تقصوها قصة مايلة، يعني شلون شكل منحدر او شكل هيج مثل المجسر باعوا. وهاي الفوق هيج شكل القمارة، يعني ماكو واحد ما شايف السيارة يعني. فانتم يعني حسب مثلا انتم شلون يعني تشوفوها هاي هي او لا. وهاي الفيديو هم قدامكم، شوفوا يعني هسه هاي هنا راح نسوي هنا هاي بنات شكل اللايتات. طبعا اخذت شوية من عندها يعني قصيت، شايفين انتم هاي بنات اللايتات اللي يصير مقدمة السيارة. فراح اقص شوية يعني هيك شكل مثل المثلث الصغير، يعني مو تنزلون لجوا لا بس الفوق شوية. باعوا هسه مثل ما انا جاي اسوي، وراح تكون متساويات تحددوهن، يعني يكونوا تشوفون انه هاي هي. باعها هساني طبعا رجعت نبهت لها، فشفتها انه ها هي بعد ما بيها اي شي. وخرت الكيك الزايد بنات وخليت هذا النايلون جوا حتى ما يتوسخ الستاند بعدين اوخره. وهاي الكريمة بنات اللي سويتها وياكم راح تخلون كريمة، اما بنات تجيبون هاي الاكياس وتخلون بيها كريمة وتخلون، بس انا عادي قلت حتى لا طلع الشكل يعني مو كلش، لان راح اشتغل فوقها هسه. المهم بس اريد اغلفها. فهسه بنات راح اغلفها، وبعدها طبعا راح اسقلها حتى ابين مكان اللايتات، ابين مكان الجامة، يعني هيجي يعني مو الكريمة تجيبون وتخلون لا، يعني الكريمة ورا ما تخلوها تعدلوها شلون هسه اني جاي اعدل بيها، على مود ما يضيع بنات مكان اللايتات مكان الجامة. باعوا هسه لان اذا هيج تخلوها راح يضيع شكل السيارة عندكم، يعني ما راح يبين. وهاي بنات مكان الجنطة مال السيارة همين يعني تحددوا مكان القمارة يعني شلون. يعني الكريمة راح تسووها كلش ناعمة، سووها يعني تاخذون الزايد. وهنا بنات بهذا العود او عود اسنان او هذا العود الخشبي بنات رسمت شكل الجامات، يعني حددت الجامات، حددت بنات الجامة الورا. هي طبعا هاي سيارة يعني ما شخصية يعني كرتونية يعني مو حقيقية. وهاي بنات الفورمة الكلش الكبيرة حددت بيها، طبعا هاي فورمة روسية حددت بيها بنات مكان التايرات افضل لكم. هاي الفورمة بنات الصغيرة حيل حددت بيها بنات هاي هنا العيون مال السيارة والاضاءات مال المقدمة طبعا حددتهم بيها. والباقي بنات اني حددت طبعا هاي الحلق مال السيارة ومنها اللايتات، وهاي الجوة مالتها مال التهوية ما اعرف شنو، ومال الرقم الورا يعني كلهن حدد. بس هذني الاضاءة الصغيرة والعيون بالفورمة الصغيرة، بس التايرات لا بالفورمة الروسية الكبيرة. هسه بنات هذا هنا الصوص اللي سويته وياكم بالفيديو السابق راح اخليه بهذا الكيس. يا اما بنات تستخدمون الكيس ثقب صغير شلون هسه هاي الفورمة، او تستخدمون هاي فورمة الابرة اللي هي اصغر حجم. اني راح استخدم فورمة الابرة اللي هي اصغر حجم حتى يطلع الرسم يعني حلو مستوي. وعادي يصير بنات بلا فورمة، هي هاي اللي سويناه الصوص تخلوه بالكيس وتثقبوه ثقب حيل صغير، يعني كلش صغير بس على شكل انه نريد نحدد بيه. وراح تمشون بنات على الرسم اللي حددتوا بيه الجامات. هاي هنا بنات، وهاي هنا القلوبات اللي حددناهم بالفورمة الصغيرة. وهذا هنا مثل الرقم اللي يصير ورا همين، يعني انتم اول شي حددوه مثلي، يعني بعود اسنان او اي يعني شي عندكم خفيف. وهنا بنات راح تحددون التايرات وتحددون الجامات، طبعا يعني كل شي تحددوه بهاي الصوص اللي سويناه. والصوص بنات مو كلش يعني خفيف، يعني مثل ما شفتوا شكله هسه. واذا بنات شفتوه يعني شفتوه مثلا بقيتوه يعني كم ساعة وبعده خفيف، تقدرون تخلطون على البارد خاشوقة نشا بخاشوقتين مي وترجعوه على نار ناصية وتظلون تخلطون بيه. اول ما يدخن تطفوه. اذا شفتوه يعني انه الصوص مالتكم كلش خفيف، بس هو لا، هاي مقادير راح يتخن عندكم. هسه هاي الكريمة بنات راح اخلي عليها اول شي لون وردي، طبعا لون وردي سائل، وراح اخلط بيها طبعا اي لون انتم تحبون، تردون تسووها سمائي، تردون احمر، تردون اصفر. اني حبيت هذا اللون اللي هو يصير لون وردي على احمر مثل ما شفتوا بالمقدمة. طبعا راح اخلي باللون شوي شوي حتى ما يطلع اللون كلش عندي قوي. هسه بنات ضفت بعد لون طبعا، وراح اشوف انه اللون ما طلع لي. باعوا هسه راح تخلطوه كل الزين. هنا باعوا هاي الكريمة، طبعا مو كل هالكريمة انا اخذت من عندها مقدار من عندها يعني وخلطته. هذا هنا بنات راح تخلطون بيها. وبعدها بنات راح اخلي من هذا اللون الاحمر، لون احمر باودر باعوا لان ما طلع لي اللون. فهسه هذا اللون اللي حصلت عليه يعني اللي شفتوه بالمقدمة خلطت لون وردي ولون احمر مثل ما شفتوا انتم. اول شي تخلطون وردي
وبعدين تخلون عليه قليل من أحمر، وراح تخلطون كل الزين. راح يطلع لكم هذا اللون اللي شفتوه من الساعة، لون وردي على أحمر، يعني لون حلو. وإذا حابين بنات تسووها سمائي، تسووها أزرق، تسووها أصفر، تسووها أسود، يعني اللون بكيفكم انتم. السيارة حسب يعني مثلا العيد ميلاد المن تردون تسووا سألوا الطفل يعني شي يحب يا لون، وخلوا له بنات أي لون هو يحبه. فأني هسه هذا اللون شفته، هاي هي خلطته كل الزين. هسه بنات باعوا هذا اللون خليته هنا بهاي أكياس التزيين. راح استخدم فورمة النجمة. طبعا هاي فورمة كلش صغيرة، وإذا بنات ما عندكم فورمة تقدرون بس بالكيس وتثقبوه وتسوون مثل فيديو السيارة اللي نزلته لكم القديم. راح اخلي الرابط للبنات اللي ما يعرفون شلون فكرته، بس أني حبيت يكون بهاي فورمة النجمة الصغيرة حيل، لأن اشتغلت لكم ذاك المرة يعني هيك بدون فورمة ذيك السيارة. هسه هنا بنات راح تبدون تحددون، يعني مو تجون فوق الخط الأسود، لا، تجون وراه يعني تحددون، لأن هذا الخط الأسود هو احنا نريد نحدد بيه، يعني ما لازم تمشون فوقه. باعوا مثل ما هساني عرفت الخط الأسود، وراح بنات أسوي كل شكل السيارة، ما عدا بس هاي اللي محددتهم أني، لا، راح أعوفهم. الباقي كله راح أسويه بهذا اللون اللي هو اللون الوردي. هاي باعوا راح تمشون هيجي، يعني تضغطون ترفعون ايدكم، ضربات نجمية يسموها. تضغطون ترفعون ايدكم، راح تحددون اول شي على مود شغلكم يطلع عدل، حتى ما تجي الكريمة على التحديد مالتها. وهنا بنات طبعا انا اول شي حددت الاشكال، وبعدين راح امليها، يعني تملوها كلها. باعوا هسه هنا راح اكملها اني كلها. طبعا هاي بنات شكلها يعني بس ترى الصعوبة مالتها بس أول شي يعني بالنحت مال شكل السيارة. بعدين بنات شغلها كلش سهل، يعني ما تحتاج شي، حتى ألوان يعني عادة تقدرون أي لون تسووها، لأن ما بيها أي ألوان، إنه فقط أبيض، وأبيض هي الكريمة بيضة، والأسود إحنا مسوين الصوص. واللون أي لون حابين. تبقى عندكم بنات لون القلوبات. طبعا أني تردون تسوون لون أصفر، لون أصفر على برتقالي، يعني حسب. أني صراحة تردون تخلطون كريمة يعني تخلون عليها لون أصفر. أنا بنات كان عندي مروار أصفر، فقلت ليش أخلط كريمة صفرة، راح أخلي بس لهن بس القلوبات، يعني شي بسيط. وهسه هنا بنات هذا اللون الأبيض هم خليت فورمة النجمة اللي هي صغيرة. راح أحدد بنات هاي مال الجامات. طبعا انتم مثل ما تعرفون يعني الجامات شكلهم يصير مايل على البياض. المهم هاي راح أحدد بنات شكل الجامات، وراح أسوي بنات الحلق هاي يعني هنا بالمقدمة. التايرات بنات صحيح إذا عندكم هذا البسكت الأوريو اللي يصير لونه أسود حيل، تقدرون تستخدمون بسكت أوريو تخلون مكان هاي الدائرة اللي حددناها. أو بنات هو هذا الصوص اللي سويتوه تحددون بشكل السيارة. طبعا العيون ما راح أسويهم بيض، لأن أكيد راح أسويهم بالأسود. هاي هنا الحلق وهاي هنا بنات العلامة مال السيارة اللي هيك تصير، هم راح أحددها بالأبيض. وبنات صحيح مو إلا تستخدمون صوص طبعا اللي سويناه، تقدرون بنات الكاكاو تشترون كاكاو كاكاو عادي يعني تجيبون. هاي هنا بنات راح أحدد هاي اللي رسمناها جوا مثل التهوية مال السيارة ما أعرف شنو. والجامات كلهم راح تسووهم على هالشي، بس الخط ما راح تمشون عليه، يعني الخط حتى بعدين يبين شكل السيارة، الخط الأسود اللي تمشون عليه. تقدرون بنات هذا الكاكاو يعني تجيبون كاكاو بربع أو ب500، وتذوبوه بنات على حمام مائي، وتخلوه بكيس تزيين، وتثقبوه ثقب صغير حيل، وترسمون بيه شكل السيارة. يعني مو إلا هاي الصلصة، شكل السيارة والإطارات عادي يصير. هسه مثل ما تشوفون راح اخلي بنات هذا الرقم الورا، راح اخلي له من هاي الصلصة اللي سويناها. باعوا سويته بالاسود، بس الرقم هذا بالورا صاير اسود. وراح اسوي بنات التايرات. طبعا خليت فورمة الابرة اللي هي اصغر حجم، او قلت لكم ماكو داعي تستخدمون فورمة، بس انا استخدمت حتى يعني يصير الشغل شوية ارتب. انتم تقدرون بس بالكيس وتثقبوه ثقب صغير حيل وتشتغلون بيه عادي. وبنات طبعا اكو فورمات، يعني فورمات بألف بين هواي، يعني بين 10 ما اعرف 12. انا هسه ترى استخدمت من عندهن، يعني عد حاجة بألف تلقوه حتى وياهن الأكياس مالتن، بس أنا صراحة ما استخدم الأكياس. وهاي هنا بنات باعوا حطيت للعيون. وهذا بنات المروار اللي قلت لكم أصفر سويت بيه الإضاءة منه،
والإضاءة اللي تصير ورا. وإذا ماكو يعني كريمة خلوا عليها لون أصفر شوية وسووا بس الإضاءة، باعوا هاي الإضاءة، تقدرون تسووها على برتقالي. وهنا بنات هذا الكيس باعوه، راح أوخره هسه طبعا، راح أقصه من داير ما داير لأن بعد ما أقدر أسحبه من جوا الكيكة. والكريمة توني مشتغلة بيها يعني بعد هي ما جامدة عندي فأخاف تخرب، فعادي حتى إذا بقى جوا الكيكة الكيس بعدين أقدر أشيله. على مود هسه بنات تشوفون شكلها يطلع حلو وما متدمر منا ومنا، لأن بعدين ما راح تقدرون تمسحون يعني كلش تدنون إلها لأن راح يخرب شكلها من جوا. فسووا هيجي بنات، خلوا ورق زبدة أو خلوا هيجي مثلي هساني أي يعني أي كيس عندكم عادي خلوه. باعوا هسه راح يطلع عندكم بعدين شكلها مرتب وما راح تخرب ولا راح تمسحون من يمها. وهذا هنا بنات شكل الكيكة، أتمنى يكون عجبكم وأتمنى ما طولت الفيديو عليكم. وراح أخلي لكم بنات رابط كيكة السيارة اللي سويتها بالقلب المستطيل وبدون فورمات، راح أخلي لكم إياها همين. وراح أخلي لكم بنات رابط هاي الكيكة اللي سويناها بالفيديو الجاي للبنات اللي جدد اللي ما شايفيها، ورابط الصوص كلهم راح أخليهم بصندوق الوصف. وراح أخلي لكم قياس هاي الكيكة شقد بصندوق الوصف، وش قد استخدمت كريمة ومقاديرها هم كلها راح اكتب لكم بصندوق الوصف. واي سؤال عندكم عادي كتبولي بالتعليقات وان شاء الله ارد عليكم. ولهنا بنات اتمنى يكون عجبكم الفيديو، واذا عجبكم لا تنسون تخلون لي لايك، ومع الف سلامة.